Anis Bouraba, médecine vétérinaire, l'Institut des sciences vétérinaires de Constantine. وجهتي لاختيار وجهتك الصحيحة. السلام عليكم، مرحبا بكم في عدد جديد من سلسلة وجهتي. اليوم معايا ضيف أنيس نشكرك بزاف اللي لبيت الدعوة تاعي وجيت اليوم باش تشاركني أنا والمشاهدين تاعنا التجربة تاعك مع الاختصاص تاعك. خليونا نتعرفوا أكثر على أنيس عرفنا على نفسك. أولا شكرا لإناس على الاستضافة هذه. أنيس بورابا، متحصل على شهادة بكالوريا 2016 بمعدل 12.45. كان نقرأ في médecine vétérinaire في l'Institut des sciences vétérinaires de Constantine تبع جامعة قسنطينة واحد من توري. أنيس، معدلات القبول باش تلتحق بتخصص طب بيطري تتراوح بين ماذا وماذا؟ ومعدلات القبول فيما يخص الطب البيطري تتراوح بين 14 و 14. 14 pour les spécialités de sciences expérimentales و 15 14.70 jusqu'au 15 les spécialités techniques, maths technique ou la maths-LM. هذه بدات en 2017 parce que en 2000 avant c'était قدرت تدخل بديس، كانت en 2011 كانت تدخل بديس حتى ولات 2012 2013 هكذا بدات تطلع شوي بشوي حتى حبست في كامل لي انستيتوت ولات 14 jusqu'au 15 des fois. نتسألوا إذا كان تخصص طب بيطري يدرس في معاهد ولا مدارس ولا كليات عادية في الجامعة؟ الطب البيطري في الجزائر عندها دوكا حاليا سبع مؤسسات تعليم، يعني 7 مؤسسات تعليم. عندك قسم البيطرة تابع لكلية العلوم SNV في الطارف، وكاين معاهد، عندنا 5 معاهد في قسنطينة، باتنا، سوق هراس، بليدة، تيارت، 5 معاهد، والمدرسة عليا للبيطرة في الجزائر العاصمة الحراش. أنيس، بعد ما حكينا على تخصص طب البيطري اللي هو يدرس على مستوى 6 مؤسسات وطنية، خلينا نحكيو درك على المشوار الدراسي اللي راح يواجهه الطالب في الطب البيطري، عدد السنوات اللي تقراوهم ونوعية الدبلوم اللي تاخذوه في الأخير. نبداو تخصص الطب البيطري في الجزائر يخضع للنظام كلاسيكي، ماشي نظام LMD. c'est un système classique. وش هو الاختلاف بين نظام LMD ونظام كلاسيكي؟ نظام LMD سي ليسونس ماستر دكتوراه، اما النظام الكلاسيكي راح تقرا على سي ان ديبلوم كيف نقولوا شهاده مهنيه، تدي شهاده مهنيه حتى دونك عندك تقرا 5 سنين في البيطره، راح تقرا 5 سنين باش تدي ديبلوم دو دكتور فيترينير ديريكتومون، لا ليسونس لا ماستر هم يحزنون. فوالا. اما فيما يخص الكورسوس فيترينير، عندك الكورسوس فيترينير ينقسم على زوج اقسام. عندك préclinique, c'est 2 cycles, cycle préclinique, cycle clinique, cycle préclinique, première, deuxième, troisième, quatrième تدخل في السيكل كلينيك حتى 5e année وتدي الدبلوم تاعك. pour la première année vétérinaire حكيت تدخل première année vétérinaire ماكش راح تدخل التيز ديريكتومون ستيتوسكوب وراك تداوي وما على باليش، راح تدخل حوايج اور لا ميديسين فيترينير، حوايج داخلين تاع بيولوجي بوكو بلوس باسكو فيها دي موديول اللي دي فوا انت تبان لك ما تحقهمش. عندك لا بيوستاتيستيك، عندك لا شيمي، هاد الحوايج شويه سون نيجليجابل وما عندهم حتى علاقه لي زوتر زاني دو كورسوس. دوزيام اني تبدا تدخل بشوي
تدخل تتعرف على عالم الحيوان. راح تقرا عندك بون سي اون اني شارجي كوم توت لي سبيسياليتي ديجا. راح تلقى لا شارج، راح تلقى شاك موديول شاك كور فيه environ 40 باج 50 باج ديجا. شاك كور ديجا سي اون غروند شارج فيها. بالك هذا اللي يخليني نسألك أنيس، وش هي النصيحة اللي تمدها لأي طالب يخير هذه التخصصات اللي نقدر نقولوا عليها التخصصات الطبية اللي معروفة بلي فيها لا شارج سواء في الحفظ سواء في لي كور، كيفاش يقدر يتعامل مع هذا الضغط وهذا كبر الحجم تاع الدروس تاعو؟ نصيحتي ليه سي كو il doit avoir une méthode de travail. لازم يخدم، يبدا من البريمير اني il s'invente, il y a une méthode de travail. Alors pour la méthode de travail تاعي نخدم ندير دي ريزومي لكامل لي كور تاعي، ولازم تكون اجور. ما تخلص كور منها تهبط ديريكتومون تقرا الكور هذاك وتبدا دير لي ريزومي تاعو، باسكو ماكش مش راح يكفيك الوقت كاريمون، سورتو من بعد كي نهضروا على ليله العاد مش يفيد، ما فيهاش فايده خلاص. تسمى لازم دير ريزومي تاعك نورمالمون في ليله الرعد هذيك راح تقرا على الريزومي تاعك ماشي على البوليكوب، باسكو ماكش راح تقرا على البوليكوب، ما تقدرش البوليكوب. فوالا توازيام اني تدخل سي لا باثولوجي، تدخل علم الامراض تاع الحيوان، باسكو ديجا دوزيام اني راك تكون قريت ديجا لا فيزيولوجي، قريت لاناتومي، قريت ليستولوجي، حوايج اللي راح تسحقهم تاع الصح. دوزيام اني سي لا باز دو لا ميديسين فيتيرينير. توازيام اني راح تبدا تيتيليزي لا باز هذيك، راح تقرا لا فيزيوباثولوجي، راح تقرا لاناباثولوجي، راح تقرا لا ميكروبيولوجي باثولوجيك. حوايج هذو بون لا باثولوجي سي الامراض، دونك الحوايج هذو راح تقرا واش قريت دوزيام اني تعاودهم في تروازيام اني بنكهه واحده اخرى، بنكهه الامراض سي صح. ومن بعد الكاتريام اني راك تخلصت من سيكل بري كلينيك، راح تدخل في لو سيكل كلينيك. لو سيكل كلينيك كاتريام اني راح تقرا لا شيروجي، راح تقرا لي موديول بوكو بلوس كلينيك، لا لوتوبسي، راح تدخل جينيرالمون في نوتر موند ميديكال. فوالا تفوت وقتك ديريكتومون في لا كلينيك تبع الانستيتو clinique de base, comme un centre hospitalo-universitaire vétérinaire au niveau des instituts, c'est ça. Cinquième année, راح تقرا beaucoup plus على la législation، على قوانين تنظيم البيطرة. دونك كون سانكيام اني رايحين نقدروا نقولوا ضيفوا اللمسات الاخيره لا فورماسيون تاعكم اللي بما يعنى باخلاقيات المهنيه ولا طرق التعامل الى غير ذلك. سي صح. احنا نقراو مش راح نخرجوا من البروغرام تاعنا، نقراو بزاف حوايج ثاني سانكيام اني ديجا نزيدوا لنا دي باثولوجي افيير اللي نورمالمون احنا نقراوهم افون، مي لا باثولوجي افيير ماناش راح نقراوها تروازيام اني كاتريام اني، راح نقراوها سانكيام اني، ونزيدوا ثاني لا ليجيسلاسيون اخلاقيات المهنه، سي لي ديرني ريتوش بور فورمي ان ميدسان فيتيرينير اون الجيري. انيس حكينا على لي سبيسياليتي اللي عندكم في التخصص هذا. بون سكي كونسيرن لي سبيسياليتي اللي كاين في تخصص البيطره، عندك on a pour le moment c'est 4 spécialités qui leurs par une passerelle LMD, ce qu'on appelle une passerelle LMD master. تخرج من 5 ans d'études avec un diplôme de docteur vétérinaire. تدخل la passerelle LMD, c'est un master complémentaire. تقرا فيه 200 heures 200 ساعة équivalent à master 2 pour les autres spécialités. ومن بعد تدخل les spécialités تاعك de la médecine vétérinaire. عندك c'est la post graduation، عندك 4 bon c'est 8 spécialités نقدر نمونسيوني فيها la pathologie des ruminants، pathologie aviaire، عندك ثاني les urgences médico vétérinaires.
c'est ça. عندك l'autre عندك l'anapathologie, la physiologie et la pharmacodynamie, etc. C'est des macro-spécialités. Le programme vétérinaire, bon, c'est une médecine, mais qui m'a la médecine humaine. En ce qui concerne le cursus vétérinaire, لازم يكون comme un cursus médical. عندك les 5 ans d'études، عندك لازم تحقق la 6e année اللي تكون فيها internat. حنا ندوموندي المينيموم ديجا انترنا نورمالمون في بلدان العالم واحد اخرين سي لا 8e année en France c'est la 8e année تدخل انترنا من بعد تخرج دير لا ريزيدانا تاعك باش تدخل دي سبيسياليتي ماكرو سبيسياليتي من بعد لا ميكرو سبيسياليتي الماكرو سبيسياليتي تدخل في لي اسبيس tu te spécialises في une espèce ruminant équidé. Les ruminants, c'est mouchtarat, équidés, c'est les chevaux, les ânes, etc. Les carnivores, les animaux domestiques, on appelle macro-spécialité, plus la pathologie générale, voilà, la physiopathologie, voilà, l'anapathologie. Donc, c'est la macro-spécialité, micro-spécialité, la micro-spécialité, c'est ce qui concerne les spécialités pathologiques. On parle d'ORL, on parle aussi de la cardiologie, de la pneumologie, etc. C'est un autre monde qui dure plus de 5 ans d'études. هذا ربما اسمح لي اللي يخليونا نسلطوا الأضواء على تخصص الطب البيطري أنه لا يقتصر على مثلا توليد الحيوانات ولا كاين تخصصات فعليا كما كاين مع الانسان. لا ميديسين فيتيرينير ماشي راح تدخل البكراج بدل لو بيبي هذاك سي بون سي والله بون كي نداويو البقره حنا سي باسكو ما نخليوش العبد يمرض. سي ميديسين de l'humanité. Quand on parle d'un médecin vétérinaire, on parle du médecin de l'humanité. C'est-à-dire ما نقدروش ما نخليوش l'humanité تمرض. نعطيك مثال صغير إذا كان مسموح نعطيك مثال. نعم تفضل بالطبع. C'est que imaginons بقرة خليناها بلا كنترول فاتت في un abattoir فاتت بلا كنترول وهي عندها tuberculose par exemple, tuberculose bovine, c'est une zoonose. 70% des maladies qui touchent l'humain, c'est des maladies zoonoses, يعني d'origine animale. 70% من الأمراض اللي يقيسوا العبد راهم أمراض يجيو من الحيوان ماشي من العبد. دونك الحيوان هذاك إذا تريتيتو بيان راح تكون une bonne santé humaine. أي أنه يفضل أنه نحدوا من الأول من الأمراض هذه عند الحيوانات باش إذا فاتت هذاك ورحت عند الإنسان on aura une épidémie آفة اجتماعية أو بيئة اجتماعية راح تقتل الآلاف من الناس ماشي برك عبد ولا زوج. دونك هذا هو لو رول دو لا ميديسين فيتيرينير. جاي عند الفم المدفع هو الحدود، هو الحد الخط الاول تاع الصحه العامه للانسان. الاطباء البيطريين بعد ما يتخرجوا هل لديهم فرص عمل هنا في بلادنا في الجزائر سورتو؟ هل سوق العمل يوفر لهم وين يخدموا؟ هل كاين فرص او لا؟ بون كي نهضروا على ميديسين فيتيرينير كاين ناس بزاف يقولوا ما كانش فرص عمل. Alors que je vois le contraire, parce que déjà dernièrement, الدولة ديكلارات باللي كاين عجز من الأطباء البيطريين بنسبة 40%. فرص عمل في الطب البيطري تقدر تدخل إيتاتيك وتقدر تدخل بريفي. كي تروح إيتاتيك عندك تدخل في الإبيديميولوجي فيترينير، تدخل عندك ثاني في contrôle des abattoirs, c'est contrôle تاع اللحوم اللي يدخلوا ولا etc. تقدر تدخل ثاني selon la spécialité تاعك لي دواء l'hygiène et la sécurité animale.
من بعد في ليتاتيك في البريفي سي بون سي 80 jusqu'au 90% des vétérinaires ils préfèrent le privé يحلوا وحدهم. عندك 80% à 90% des médecins vétérinaires ils préfèrent le privé يروحوا يحلوا des cliniques et des cabinets vétérinaires. أنيس سامحني نقاطعك، هل من المجبر أنه أي متخرج أو طبيب بيطري يخدم عند الدولة باش يحل وحده ولا لا؟ لا يقدر يدخل ديريكتومون يروح بريفي، ماشي مشكل يحل من يهز الدبلوم تاعو ديريكتومون يقدر. بخصوص لاغريمون اللي يحب يحل وحده، وي لاغريمون من اسهل الحوايج اللي يجيو في البيطره سي لاغريمون. عندك من 15 جور جوسكو ان موا ولا اكثر، ميم تمام حاجه محدوده، ماشي في مده طويله يعني باش تهز لاغريمون تاعك. سكي ان افونتاج يعني باش تحل كابيني فيتيرينير. ميديسين فيتيرينير بون في نصيحتي للناس سي بون اولا كي نهضروا على ميديسين فيتيرينير اللي مال كومبريز، الناس مازال ما تعرفهاش بزاف، ما تعرفهاش الناس ديفا حاقرينها، نقدر نقول لك حاقرينها. واحد كي يدخل كي يجي الشوا باش يدخل ميديسين فيتيرينير بوتيتر ديجا الشوا هذاك اللي فورسي، ماشي شوا بريمي شوا. دي فوا يدير دي زيكول ولا يدير دي دوطخ سبيسياليتي باش يحط لا ميديسين فيتيرينير في 3e 4e شوا، peut-être dernier choix. Mais la biologie, donc il se pose des questions. Il dit est-ce que واش هي الفايده تاعي كي نولي ميدسان فيتيرينير في قدوه كي نخلص فوالا جو سوي ميدسان فيتيرينير. واش هي الفايده تاعي في المجتمع؟ مو الفايده تاعو في المجتمع كبيره بزاف. هضرنا وقلنا باللي هو خط الدفاع الاول قبل ما يروح للطبيب، يروح ليه هو قبل، هو اللي خط الدفاع الاول تاع الامراض. دونك عنده ان بوا في الجسم. دونك كي ما يكونش ميدسان فيتيرينير راح تخلق فرص كبيره للامراض باش تنتشر. سي دي زيبيديمي، ماشي حاجه سهله. ثاني فيما يخص الكونترول تاع الماكله تاع اللحم تاع اللحوم، هذه هي. عندك غران بوا سورتو في لا ريشيرش ميديكال، باسكو الدومين تاعك راح يكون واسع بزاف، وعندك وين راح تحط رجليك. دونك سا كونسيرن با سولمون تحط دير برا البقره ولا فوالا. واذا ثاني باش كي تحب، دونك اذا حبيت تدخل ميديسين فيتيرينير لازم تكون تحب لي زانيمو، ما تحب والله، ولازم تكون تحب les êtres humains. ماشي برك ça concerne pas seulement les animaux, ça concerne ثاني les êtres humains parce que le domaine تاعك il est vaste. فعلا أني شهادتك كانت كافية وافية، وربما غيرت نظرتنا اتجاه تخصص الطب البيطري. لحقنا إلى نهاية هذا العدد. نشكرك أنيس بزاف، ونشكر متابعينا اللي بقاو معنا أوفياء وتابعوا معنا لآخر نقطة. ما تنساوش جام وسبسكرايب وبارطاجيو مع أصدقائكم لتعم الفائدة أكثر. السلام عليكم، إلى عدد آخر إن شاء الله. ويكاتي لاختيار وجهتك الصحيحة.